السلام عليكم. من أهم أسباب تغير أو بحة الصوت التهابات الحنجرة، سوء استخدام الصوت والذي قد يؤدي إلى أورام الحبال الصوتية الحميدة مثل لحميات أو عقيدات الحبال الصوتية، التدخين، الحساسية، كذلك ارتجاع أحماض المعدة على الحنجرة والأحبال الصوتية قد يسبب تغير أو بحة في الصوت، باستخدام بعض الأدوية قد يسبب بحة في الصوت، شلل الحبال الصوتية، أورام الحنجرة الخبيثة، وكذلك هناك أسباب نفسية. التشخيص يكون عن طريق عمل منظار الحنجرة والحبال الصوتية في العيادة المتخصصة لمشاكل الصوت. وسلامتكم.